السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ ام فاطمه. وصفتي لنا اليوم ان شاء الله تلبيه لطلب احد المشتركات. طلبت مني اني ندير لها طريقه فتل الكسكس الشعير. اذا راني نلبي لها طلبها اليوم ان شاء الله. المكونات لهذه الوصفه عندي هنا سميد تاع القمح، قمح الكامل. فوالا. عندي ثاني ماء كي الكسكس العادي. اوليك هذا الماء، هذا ما راني درك انا نحضروه للغدا، دونك ما نديرهاش. ولا كان العوله انا نديرو له الملح، هذاك ماده حافظه. وعندي ثاني كيف الغرابل، غربال تاع التقشار وغربال تاع باه نلم الكسكس تاعي. هاوليك نبداو بسم الله ونبدا لها كيما يقولوا من القاعده. انا عندي هذه فتله غادي نديرها داخل المجمد باه ندير هذا الكسكس. فوالا، نديرها دائما داخل الكونجيلاتور. كي نبغي نطلع الكسكس نجبدها، ولكن بيسك المره الاولى ما تعرفش ما تعرفوش الطريقه، اللي ما تعرفش الطريقه عفوا نبدا لكم من الصفر. اذا ندي شويه كي الكسكس العادي، كي الكسكس الخشن ولا الكسكس الرقيق. بسم الله. ندي شويه سميد وندير شويه ماء، ولكن بالعقل. بسم الله، ما نديروش بزاف هكذا. يختلف نعم مع الماء عن طريقة الفتل الكسكس الرقيق بالسميد، ماشي كيف يختلف نوع الماء. وهذا اللي سهل. شوية هيك. هيك هكذا دائما ونمحص هيك في البداية هذه قبل نطلع الكسكس. نعود ندير كميات قليلة ثاني. هاوليك ندير ثاني شوية سميد، والعملية سهلة. هاوليك هاو يطلع. بهذه الطريقة شوية ماء شوية دقيق حتى نطلع الكسكس تاعي. هنا نمحصو هيك. كيما راكم تلاحظوا هنا الكسكس او يطلع. دونك راني طلعت الكسكس، دونك العمليه تجيني سهله.
هنا تا 4 اقشار. ندير هذا الطرف هيك هنا ندوزو هكذا. بركس لي هكذا طلعته على السميد، سي بور سا عنده هكذا البراكس. اي دونك يجوزو هكذا هيك. دايما ندير شويه سميد باه نشف البراكس باه يجوزو لي به وباه ثاني باه ما يتعجن الكسكس تاعي ما يتعجنليش هذيك. هاد شويه اللي بقى لي ما نرميهش، ندير داخل المجمد ندير به الخبز. فوالا دونك نديرو هكذا المحصول. هذا الكسكس اسهل من الكسكس رقيق بالسميد. فوالا هذيك. هذا عفوا انا درك نجوزو في التغربل تاع الكسكس باه نتحصل على الكسكس. هذيك طريقه سهله ماشي واعر. هذيك هذا اسهل من الكسكس تاع السميد، هذا اسهل. الكسكس تاع السميد يلق ندوزوه 2 خطرات ونمحصوه مليح، ولكن هذا ما عندوش بزاف تعب. هذيك هكذا. دائما ندير هذه العمليه انا باه نشوف ولا نقسم هذيك الفتله طاحت لي كامل باه ما تقعدليش داخل مع الكسكس، باه كي نديرو الماء ما يتعجنليش. فوالا دونك نورمالمون هكذا نخضوه مليح هكذا بهذه الطريقه، لان هذا الكسكس ما نمحصوهش. خلاص هذه هي العمليه الاخرى كي نجمعو هكذا الكسكس نديروه في الفرن. فوالا هذيك هاي ديك الكميه اللي تحصلت عليها. هاوليك الكسكس طريقه سهله ماهله هذيك. درك ندير هذيك الفتله تاعي، ندير الفتله تاعي نكملها لهنا في زوج. وهنا العمليه اسهل كي تسعي الفتله داخل المجمد، العمليه سهله. راه ماشي كي المره الاولى كي تفتلوهم من القاعده من الساس كيما نقولوا. هنا ديري الماء وديري دقيق شحال مره، من المره هذه لا نديروا نقول 2 ولا 3 خطرات ماء خلاص. شوفوا اذا عفوا هنا اللي ما عندهاش الفتله هايليك انا ديت هذه خرجت هذه الفتله كي درت المره الاولى هذا الكسكس كي درتو خرجت الكميه هذه من الفتله. دونك هنا نكمل مي ماشي بطريقه كيما بدينا ديري الماء وديري دقيق، لا خلاص هذيك خلاص. دونك طلعي ديري 2 خطرات ماء لهنا، ديري دقيق بكميه كبيره كومام شويه، وديري ثاني 2 خطرات ماء ونشفيه وطلعيه وخلاص. دونك تشوفوا بسم الله هاي نقول لكم كيفاه. هنا نجبد من هذا بون باه ندير السميد
ندير هذه الفتله اللي عندي. سينو ولا تحصلتوا عفوا على اسمو الفتله كميه صغيره ماشي كبيره، كملوا كيما بديتوا الكسكس. ديروا الماء، ديروا شويه دقيق، ديروا شويه ماء شويه دقيق حتى طلعوا الكسكس تاعكم. هنا زيد نكمل نوريكم مره ثانيه. ندير ثاني الماء ثاني بشويه، غير بشويه، ما نديرش بكميه كبيره من الماء سينو يولي لي عجين. سميد ندير بكميه شويه كبيره هاوليك كله محصور. ثاني محصور بهذه الطريقه، ما نخافوش كي نفوروه، كي نديرو الماء ما نخافوش منه. فوالا كي المره الاولى نجوزو في طربل تاع التقشار، بعد طربل تاع الكسكس. كيما راكم تلاحظوا هنا درك ما عندوش بزاف البراكس. فوالا وسهلين يجو طريين، هذا البراكس يجو طرايه ما يجوش يابسين. وندير دائما ندير شويه سميد باه نشوف البراكس. محصور دائما نفرو هكا الغربال باه هذاك الفتله كاع تطيح في الجحم، ما تقعد ما تجيش مع الكسكس. هايليك هاوليك الكسكس تاعي، هاوليك هذا خلاص. هاوليك داك نكملو لهنا. كيما قلت لكم الميزه تاعو ان هذا السميد تاع الشعير يولي كاع كسكس، ما تخرجيش بزاف منه الفتله. هنا اذا هاني راني كملت العمليه. هذه الفتله نديرها داخل ساشي ولا بواطه، نديرها داخل المجمد. نهار ان شاء الله نبغي ندير هذا الكسكس، نحضر هذا الكسكس ثاني نخرجها نخليها تذوب ونطلع عليها الكسكس ونولي لكم ان شاء الله. هاوليك الكسكس تاعي درك نديرو يفور، ولكن ما قبل ما نديرو يفور نديرو شويه زيت الزيتون. انا نبغي ريحه زيت الزيتون في الكسكس. نقدروا نديروه بلا زيت الزيتون هكذا، نديرو غير شويه.
نعمرو داخل الكسكاس، نديرو داخل الكسكاس ونديروه الفرن ونولي لكم ان شاء الله. اذا هاي ليك وصفتي لينا اليوم، كسكس، طريقه فتل الكسكس الشعير. صدقوني هذا الكسكس ذات قيمه غذائيه عاليه جدا. اذا ولا عجبتكم الوصفه ما تبخلوش عليا بلايك، وتشتركوا في قناتي وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. الى وصفه جديده ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.